قال لي لا ترجع الكويت إلا وأنت خاتم القرآن. خليهم يشاركونا في الفعاليات الاجتماعية. الآن بعد 15 سنة أنا كسلت، شلون أرجع إلى هذا النشاط؟ أي غلط لو حرف أي باكر. خيري، ما هذا وسامة اللي تستحقينه، ربيتيني وربيت إخواني كلهم على القرآن. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. هذا البلد المبارك الطيب المحب للقرآن وأهل القرآن ما ترك فرصة لأحد سواء كان مواطن أو مقيم إلا وفتح له باب كبير للقرآن. وهذا ما وجدت في هذا المركز المتميز، المركز الثقافي لغير الناطقي باللغة العربية التابع لوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، حتى أن أعضاء السفارات الأجنبية يشاركون في هذا المركز المتخصص. خلكم معاي في هذه الزيارة المميزة. دكتور أحمد، أنا متشرف أنك معي. الله يرحمه وسعيد والله يا دكتور أحمد، وعسى الله يبارك في جهودكم. الله يرحم والديك. هذا المركز الرائع، المركز الثقافي الإسلامي لغير الناطقين باللغة العربية. أي نعم. كيف بدأت الفكرة وفي أي سنة؟ سلمك الله في تقريبا سنة 2007 بدأ إنشاء هذا المركز. بداية الفكرة كان في أحد مراكز دور القرآن، المعلم أبو عمر الكندري، أستاذ أحمد الكندري، مع عبد الرزاق العميري اللي هو مشرف المركز حاليا. في أثناء إشرافهم على أحد اختبارات الطلبة وجدوا طالب إيراني يحسن الكلام لكن ما يحسن الكتابة. نعم. فلما رأوا هذا الموقف قدموا اقتراح إلى المسؤولين إن إحنا بحاجة إلى تعليم اللغة العربية. في ناس عندهم إقبال، في عندهم حب للقرآن وتعلم القرآن، إلا أنهم لغتهم نوعا ما تحتاج إلى نرفع مستواها شوي. فهذه الفكرة أعجب فيها المسؤولين، بالتالي أنشئ المركز الثقافي الإسلامي بفكرة الأستاذ أبو عمر الكندري وأيضا عبد الرزاق العميري. تذكر في أي سنة دكتور؟ 2007. 2007 بدأ إنشاء هذا المركز. المنهج المتبع دكتور كيف تعلمونهم؟ طبعا احنا في المركز عندنا 4 شرائح. عندنا أول شريحة اللي هي سلك الدبلوماسيين، عندنا مجموعة من السفراء وأعضاء السلك الدبلوماسي درسوا عندنا مع عوائلهم. تقريبا تعاملنا مع 13 سفارة. نعم. أيضا عندنا المقيمين سواء مسلمين أو غير مسلمين، نتعامل معهم ونعلمهم اللغة العربية. أيضا عندنا دورة البعوث. دورة البعوث هذول تقريبا نستقطبهم من 33 دولة حول العالم، يجون إلى دولة الكويت. وزارة الأوقاف مشكورة توفر لهم السكن وتوفر لهم وسائل التنقل. لهم برنامجهم الخاص عندنا في المركز الثقافي اللي يعنى في اللغة العربية وفي الدورات الشرعية وفي القرآن الكريم. فضل من رب العالمين، المعلمين والطاقم التدريسي متميز عندنا. نعم. وعندنا يعني يشترط في المركز أن يكون المعلم عنده لغة ثانية حتى يحسن. أي لغة كانت؟ لابد. لأن الطالب إذا جاء خصوصا اللغة الإنجليزية، يعني عندنا أيضا يعني الطلاب خاصة اللي يجونا، يعني أحيانا يجونا طلبة شيخ فهد ضابط القرآن يقيم حروف القرآن بشكل يقرأ القرآن بشكل ما شاء الله تبارك الرحمن، ما يضيع منه حرف. لكن لو تقول له شنو معنى باب في اللغة العربية ما يعرف. الله. يعني هذه من القصص اللي مرت علينا. يمرون علينا أيضا مسلمين جدد، يعني مر علينا واحد فترة إسلامه ممكن 6 شهور ومباشرة التحق عندنا في المركز الثقافي. حتى لما وصل عندنا. شنو جنسيته؟
كان كندي. أي. كان كندي. فهذا الكندي كان حافظ نص سورة الفاتحة، حتى جاء ما أكمل سورة الفاتحة. الله. أكمل عندنا بفضل من رب العالمين سورة الفاتحة إلى أن وصل إلى سورة الزلزلة. الله أكبر ما شاء الله. بالنسبة له بيصلي فيهم طبعا. هذا يعني بالنسبة له إنجاز كبير طبعا. يعني طبعا. حتى لما احنا يعني مشاعرهم احنا نشاهدها. دكتور أحمد، إنجازاتكم اللي حققتوها من بداية إنشاء هذا المركز؟ بالنسبة لإنجازاتنا فيما يتعلق في دورة البعوث، من أنشأ المركز إلى هذه اللحظة تخرج من دورة البعوث تقريبا 1100 طالب. نعم. في ما ما شاء الله يتعلق تبارك الله. اي نعم. واختموا عندنا 60 طالب وخذوا اسانيد على بالقران الكريم. ما شاء الله نعم فضل من رب العالمين. عندنا ايضا فيما يتعلق في الدبلوماسيين عندنا 13 سفاره تعاملنا معها، ولا زال عندنا عدد ما يقارب 8 سفراء الى الدوره الماضيه. حاليا تعرف جائحه كورونا نتعامل معهم اونلاين. السفراء يدخلون عندكم؟ نعم السفراء. نعم. منها على سبيل المثال السفيره التركيه. نعم. السيده عائشه هلال كويتك، أحد منتسبي هذا المركز بفضل من رب العالمين. ما شاء الله. قصص حفظ القرآن ملهمة ومشجعة وهي كثيرة، لذلك أنا خصصت هذه الحلقة أني أعرض لكم مجموعة من الحفاظ المتقنين الذين نشأوا وتربوا على تلاوات القرآن. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. أول ختمة حصلت لي على يد الشيخ أو شيخي الشيخ عمر محمد مدي، شيخ يمني وكان مؤذن برواية حفص، وخذت عليه فضل الله سبحانه وتعالى سند. وبعدها عاد قررت يعني أن أدش في مجال القراءات، وقرأت على الشيخ عمر برواية شعبة وختمت عليه. من المواقف الصراحة اللي ما أنساها يعني طول عمري، موقف حصل معاي مع الشيخ عمر مدي. أذكر كان يعطيني كل يوم وجه واحد بس، ما عندي أي غلط لو حرف أي باكر. ففعلا يعني كان شاد علي، وكان يقول إحنا يعني باليمن عندنا بعض المشايخ كانوا يشدون علينا يعني. فمن المواقف هذه الصراحة يعني فعلا يعني يوم من الأيام يعني أحزنني، بكيت يعني تخيل أنت شاد حيلك ومراجع وكذي، خطأ واحد خلاص أنت تسحب نفسك. فهذا الشيء صراحة يعني رباني عدل. بدأت حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى في سن 17. بدأت متأخر، لكن فضل الله سبحانه وتعالى استطعت أن أنجز تمام ختم القرآن في أقل من 2 سنين. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. أذكر كنت أعطي دورات في المسجد الكبير تتعلق في طرائق الحفظ. جاءتني بعد الدورة كان مدتها يوم واحد 3 ساعات، جاءتني امرأة فاضلة كبيرة في السن، عمرها تجاوز 65 إلى 70 فيما أقدر. قالت يما أنا مو جاية أتعلم شلون أحفظ القرآن. قلت لها يما تفضلي، شو اللي عندك؟ إيش حقي حاضرة عندنا؟ قالت أنا حضرت علشان أتعلم شلون أراجع القرآن. قلت ما شاء الله، يعني أنت خاتمة القرآن؟ قالت أنا خاص القرآن من 15 سنة، بس أنا من 15 سنة أراجع يوميا 5 أجزاء عن ظهر قلب. تقول أنا أراجع كل يوم 5 أجزاء حفظا، ما طالع المصحف. الآن بعد 15 سنة أنا كسلت، شلون أرجع إلى هذا النشاط؟ أنا والله استحيت على نفسي، ما كان عندي رد، صعقت. هذه السيدة الفاضلة، وأنا بقول للجميع
أن حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى ما هو مقتصر على الشباب الصغار، الكبار في السن، النساء، هذه يمكن جدة وعندها أحفاد لكن ما أشغلها شيء عن كتاب الله سبحانه وتعالى. والله أنا انحرجت. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. كنت أحفظ فيها القرآن وأواظب على هذه الحلقات، يعني قليلا قليلا وشيئا فشيئا، إلى أن يعني ذهبت في المرحلة الجامعية في السنة الأولى. وأذكر يعني موقف حصل لي مع الوالد الكريم، قال لي لا ترجع الكويت إلا وأنت خاتم القرآن. فقال لي حتى لو صار الصيف وبدأت الإجازة الصيفية فلا ترجع للكويت إلا أنت خاتم عند الشيخ في المدينة. وكان أول ما أوصى به يعني جزاه الله عني خيرا بأن ألتحق ويكون لي شيخ في القرآن في المدينة المنورة. فلله الحمد التحقت فعلا بحلقة القرآن الكريم في المدينة المنورة عند الشيخ حمدي السيد طلبة، ويعني ختمت عنده القرآن الكريم كاملا، ثم أخذت عنه رواية حفص عن عاصم. وفيما أذكر أنها كانت في رمضان. يومها أنا قلت للوالد إن شاء الله قريبا راح أختم، فرحت اتصلت على الوالد من الكباين أول أذكرها، فقلت له الآن أنا أقدر أرجع الكويت بعد هذا الختمة، وكان ما بقي إلا القليل يعني الحمد لله وهذا أعطاني يعني محفز أني أنتهي من ختم القرآن. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. عند أول شيخ قرأت عليه وهو الشيخ ربيع عبد اللطيف أبو علي، شيخ مصري ومن المشايخ المتقنين فعلا كان رحمة الله عليه، في مسجد ابن سلامة في الرميثية. استمريت معاه يوميا كنت أو يوم ترك لمدة تقريبا 9 سنوات ظليت أقرأ عليه، إلى أن الحمد لله رب العالمين أتممت حفظ القرآن الكريم، وبالقراءات ال7 قرأت عليه وأسندني بالقراءات ال7. أنا لاعب سابق في النادي العربي أي من 2006 إلى 2016. عندي الكرة يعني شيء ثاني يعني. وردي اليومي في المراجعة تقريبا جزء يعني يوميا. تجربتي في المدينة بداية يوم الشيخ بدر العلي طرح علي أني أسافر وياهم، يعني قلت له إن شاء الله معاكم. ويوم رحت هناك حدد لي تقريبا ربع يعني من القرآن، تقريبا يعني وجهين نص. فأنا استصعبت الأمر في البداية، يعني في الكويت هني أحفظ تقريبا وجه يوميا. فهناك يوم رحت شفت الأجواء تساعدك، أنت طول اليوم تحفظ يعني. فيمكن حفظت أكثر من وجهين نص في اليوم. يعني هي نصيحة لكل أب وأم اللي عندهم عيال أن يعلم ولده القرآن ويبدي من البداية، لأن القرآن راح يعلمه كل شيء. كنا ذكرنا في بعض الدورات بعض المهارات التي تقرب الحفظ وتسهله، ففعلا قلنا يا جماعة احنا خلونا نطبق، لأن أنا تحديتهم قلت اللي يعمل هذا التمرين ويطبق طريقة الحفظ اللي هي 10 أو 20 مرة أو 15 مرة كل سطر وبعدين نرجع للي وراه وهكذا من طرائق الحفظ المعروفة، قلت أنا موقن بإذن الله أنكم راح تحفظون الصفحة الواحدة في أقل من نص ساعة. فاستغربوا، فكان واحد أخ مصري جزاه الله خير قال أنا أحفظ قليل من القرآن لكن أنا ودي أحفظ شيء من سورة آل عمران. قلت له عندك سماع لها من زمان؟ قال لا بس أنا هكذا ودي أنا أحفظ. قلت له إيش رأيك تختار أو أنا أختار لك؟ قال اختار. فاخترنا له جزء معين، كل واحد قال أنا بختار جزء معين ما كنت حافظه وبحفظه بهذه الطريقة. فبدأنا قلنا لكم 10 دقائق وبنشوف قوة الحفظ. بعد 7 دقائق أوقفني، قلت له خير؟ قال أنا حفظت نص صفحة. قلت لا مو معقولة 7 دقائق، أنا توني مدربكم، أنا لو تعطيني أبى أشك بنفسي مرة ثانية أني أحفظ في 7 دقائق. فقال لا راح نجرب. قلت له جرب، وفعلا في 7 دقائق استطاع أن يحفظ نص صفحة
من كتاب الله سبحانه وتعالى. بالنسبة للمسابقات الدولية شاركت في مسابقتين، مسابقة الملك عبد العزيز الدولية في المملكة العربية السعودية، وكانت في مكة المكرمة، وحصلت على المركز الثالث في فئة 20 جزء. وبعدها بسنة شاركت في مسابقة جمهورية مصر العربية، مسابقة القرآن الكريم، وحصلت فيها على المركز السادس أيضا على العالم في فئة 10 أجزاء فيما أذكر. ولذلك أنا أقول حق اللي ما حفظ، واحد مثلا يقول أنا الحمد لله أقرأ القرآن وأتدبر في القرآن وأعمل بما في القرآن، أقول له ممتاز، أنت قارن نفسك، ما تقارن نفسك مع آخر، قارن نفسك معاك أنت نفسك، أنت مو حافظ القرآن وأنت حافظ القرآن، في يوم القيامة هل يستويان؟ هل أنت في نفس الدرجة؟ هدفي في هذا البرنامج أن نتعرف أكثر على هؤلاء النجوم. حلو أنك تكون أنت جاهز في كل وقت للسرد الأخروي. ما رفعني ولا قدرني عند كل هؤلاء الناس إلا القرآن الكريم. هذا يعني عطاء، لو الواحد يسجد شكر الله من أول ما انولد إلى توفى ما يؤدي هذا الأمر. أنا لي أمنية صراحة بهالحياة، لو بكل بيت على الأقل بس واحد يكون حافظه، وحافظه راح تشوف البركة بهالبيت. من قرأ القرآن فقد استدرج النبوة بين جنبيه. أنت استشعر هذا المقام أنك أنت حافظ الوحي. لا، حافظ القرآن يسافر ويروح مجمعات ويأكل ويقعد، لكن هو خصص جزء من وقته على القرآن. أول شيء أخلص، مو تحط الوقت نافلة، لا حطه واجب. نعم. أن تصل متأخرا خير لك بأن لا تصل. أنا حفظت القرآن وكنت أبلغ من العمر 49 سنة. بعد ما حفظت القرآن قلت بتعلم العلم الشرعي، يعني نعم. أنا ما فدخلت كلية الشريعة 62 تبارك الله. دخلت. نعم. والحين بتخرج بعد أسبوع إن شاء الله. هذه يمكن جدة وعندها أحفاد، لكن ما أشغلها شيء عن كتاب الله سبحانه وتعالى. والله أنا انحرجت. دكتور في قسم التخدير في بن سينا، حفظ القرآن الكريم وعمره 70 سنة. أختي حفظت القرآن وعمرها 64 سنة. أنت ما موقعك من الإعراب؟ لا تقول أنا متقدم في السن. نعم. لا عذر. أنت ما هو عذرك؟ أنصحك من الآن أن تبدأ بحفظ القرآن وتعزم على ذلك. إذا استطعت أن لا تدخل القبر إلا والقرآن في صدرك فافعل. هدية الله أعطاك إياها، هل أنت ترفض الهدية؟ الواحد ما يعرف قيمة الشيء إلا إذا جربه. نعم. وللأمانة يوم دشيت في على قولتهم في مضمار القرآن، المنافسة اللي بيننا ودت لذة. يعني ما زاحم القرآن شيئا إلا باركه. الله. فالجهد والتعب اللي أنا قاعد أبذله بحفظ حق القرآن نعم. قاعد ينعكس علي بركة. خاصة القرآن فيه بركة وفيه تيسير، وكل ما كررت كل ما سبحان الله شعرت بالسعادة، كأنك سبحان الله تطير وروحانيات. هي هذه أحلى فترة راح تمر عليه بحياته كلها، يعني ما أتوقع راح أحد يعيش أحلى منها. لو أنفقت على أولادك كنوز الدنيا سيفرون منك يوم القيامة، لكن لو علمتهم القرآن سيبحثون عنك ليلبسوك تاج الوقار بفضل الله سبحانه وتعالى. فعليك بكتاب الله عز وجل إن كنت تريد أن تسعدهم حتى في الآخرة. ندمت على كل دقيقة فوتها ما جلست مع الوالدة فيها، حتى النوم متحسف علي أني نايم في هذا الوقت والوالدة جالسة. والله شيخ هاي القصة اللي أعاني منها حاليا، الوالدة شيء كبير. أنا أشوف أن كل التوفيق اللي أنا فيه سبب دعاء أمي وأبوي، عسى ربي يحفظهم ورضاهم. حسيت إني أنا أملك الدنيا كلها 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 كلها. الله عوضني وايد، وإنه يحبني وايد. ما في شيء في الدنيا يعدل قدر الوالدين مهما بذلت. يعني الوالد عمري 14 سنة ما ناديني إلا أبو عبد الله. الله. الوالد إمام وخطيب. الله. من ختمت أنا لين نصلي ما يرضى إلا أنا اللي أصلي. لما كانت الوالدة تعرف عن نفسها عند الناس تقول أنا أم بسام. شوف أبو سالم، ما في شهادة تجيبها تفرح فيها والدينك مثل شهادة حفظ القرآن، ما في، حتى لو تكلم أقصى درجات الدكتوراه والأستاذية. البعض يعني يتجه إلى التطريب في القراءة. نعم. لكن أبدا، سواء الله أعطاك صوت جميل ولا صوت، اقرأ القرآن بخشوع بقلبك. اليوم إذا كان عندك ولد صوته جميل أو سمعته يقرأ القرآن بصوت ندي، وجهه للقرآن واحرص أنه يتقن القرآن ويحفظ القرآن. حفظ القرآن بإذن الله له تأثير إيجابي جدا في تربية الأبناء. كنا أنا وابن عمتي محمد كنا نتنافس في حفظ القرآن. إذا أردت أن الله سبحانه وتعالى يحفظ ابنك حفظه وعلم القرآن. أكبر نعمة إلى الآن شفتها في الدنيا نعمة الحفظ. سبحان الله كأن ربي حفظني من وايد أشياء. استقامته من القرآن،
هدايته من القرآن، توفيقه في كل حياته من القرآن. انت شنو خسران؟ يعني كلها تقريبا احنا عندنا باليوم شيخنا 24 ساعة، خذ منها ساعة واحدة خلاها للقرآن، ما راح يندم وما راح يخسر شيء. في بداية هذا الموسم من برنامج وسام القرآن، في الحلقة الأولى ذكرت دور والدي رحمة الله عليه في تربيتي وتشجيعي وتحفيظي القرآن، حتى ختمت كتاب الله سبحانه وتعالى وأصبحت إماما لمسجد الدولة الكبير. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يلبس والدي تاج الوقار وحلة الكرامة يوم القيامة. أما والدتي الله يطول في عمرها فأحتاج إلى حلقات حتى أتكلم عن دورها العظيم في تربيتي، في تشجيعي، في تحفيظي للقرآن. كانت والدتي الله يحفظها ويطول في عمرها تسمع لي أجزاء من القرآن وما كانت تسمل أبدا. كانت هي بنفسها تاخذني إلى الشيخ في منطقة لفاحيل وأحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. أنا في هذا البرنامج حرصت أني أكرم حفاظ القرآن وأصحاب المشاريع القرآنية ومن بادر في خدمة كتاب الله سبحانه وتعالى، وأهديتهم هذا الوسام على مر 30 حلقة في هذا الموسم من برنامج وسام القرآن. لكن اليوم أصبح علي واجب أمام الله سبحانه وتعالى وأمامكم كلكم اللي تشاهدون هذا البرنامج، برنامج وسام القرآن، أني أنا أكرم والدتي الله يحفظها وأهديها هذا الوسام، وهذا وسام الدنيا. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن تنال هذا الوسام وتاج الوقار يوم القيامة بإذن الله مع أهل القرآن. فأنا حرصت اليوم أني أنا أجمع الشباب كل فريق العمل في بيت الوالدة الله يطول في عمرها على الفطور، وحبيت أني أنا أكرم والدتي وأهديها الوسام من غير ما تعلم أبدا. أنتم راح تشوفون بأنفسكم أمام الشباب وأمام كل العالم. وأنا قلت حق والدتي الله يطول في عمرها يمه بعد الفطور أبيش تدخلين على الشباب بعد تعبهم وجهدهم في هذا البرنامج وعمل هذا البرنامج، تقولي لهم كلمة طيبة تشجعهم وتخفف عليهم كل تعب. شوفوا هذا التكريم اللي والدتي ما تعلم عنه أبدا، وحياكم معاي في بيت الوالدة. تفضلي. شلونكم يما؟ الوالدة طيبين ان شاء الله. جزاكم الله خير على هالبرنامج، عساكم على القوة. أنا يما في البرنامج وسام القرآن نعم حرصت أني أنا هذا الوسام اللي قدامك أني أنا أهديه حق كل حافظ قرآن. نعم. فأصبح اليوم واجب علي أمام الله سبحانه وتعالى جزاك الله خير ثم أمام كل العالم وأمام ربعي أني أنا أهديك هذا الوسام. جزاك الله. هذا تكريم الدنيا، وأنا أشهد يعني أن أنت أحسنتي تربيتي. جزاك الله خير، عساك على القوة يا رب. وعلمتيني القرآن وسمعتي لي، فبس أبي أهديك هذا الوسام. أنا أقول حق ربعي لولا الله سبحانه وتعالى ثم والدتي وتربيتها ما كان أصلا في وسام القرآن. ما قصرتوا يما. جزاك خير يما، هذا وسامك اللي تستحقينه. مشكور. ربيتيني وربيتي إخواني كلهم على القرآن وتعبتي علينا، وأسأل الله سبحانه وتعالى يكون تكريمك في الجنة. بلغني بسالم، والله يبلغني بعيالكم كلكم آمين إن شاء الله. آمين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يلبس والدي والناس يدعون لوالدي يعني تاج الوقار يوم القيامة ويكون تكريمه في الجنة. وأما بنعمة ربك فحدث، والله إنها نعمة عظيمة أن يختارك الله سبحانه وتعالى أن تكون خادما لهذا القرآن. عرضنا نماذج كثيرة من هذا البلد حفاظ لكتاب الله سبحانه وتعالى، ولكن لا يزال هناك حفاظ متقنين لم نستطع أن نصل إليهم. الله سبحانه وتعالى أعلم بهم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبت القرآن في قلوبهم. رحلة وسام القرآن لم تنتهي. إذا كانت عندك تجربة قرآنية ارسلها إلي، وإذا كان عندك اقتراح من أجل هذا البرنامج وسام القرآن أرسله إلي، وإذا كنت تعيش في بلد فيه نماذج قرآنية أنت تفتخر بهم فراسلنا حتى نطوف بوسام القرآن في كل أرجاء العالم بإذن الله عز وجل. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا تصوير سامح. قال لي محمد البراء، قلت له انا محمد. لا مو معقول. فرحت جبت نفس حبل وربط عيني وقعدت اسمع له. قرأت بسعودي ايش يقولون عني؟ تعتمد عليك
الاولى ايه؟ بعض المشايخ حاسبوك. نعم. هكذا. صحيح. نخاف. لا ما حد يدري ابدا. ايوه ما تخاف؟ ايوه هني بس خربت عليك والله خجول ما شاء الله شيخ. وش تدخل؟ يعني مع انه ترى امي قبل لا ادخل معاكم كلمها انا اول شيء متفاجئ. قال يجيب معاك بس القهوه والتمر والقشطه، يحب القشطه الشيخ. نتكلم عن 90% من المشايخ القهوه والتمر ولازم القشطه. انا انصح نفسي وانصحكم انه يكفي الاكل. او يوسف انا الكلمات قاعد تروح مني. والله احنا سعيدين فيه والله. الحين صوت الدكتور بس. اظن البورتريه يبدون اول شيء صح؟ ان شاء الله تكون اسئلتي سهله. ان شاء الله. انا اقول ليش ما نستغل هذه الاوقات في حفظ او ينزلون ابدا برنامج شوف استاذ وليد الى السنه الماضيه كان بيتكلم عنه. وي هو كان بص يا رجل. عمر ندور معاك المشاكل. نعم وانت منهم والله. كنت قاعد ترد جدد باكد ان شيخه قال له شوف شيخ ثاني تقرا عليه.